بكم أصدقائي في حلقة جديدة وحكاية جديدة على قناتكم يحكى عنا. حكايتنا لهذا اليوم بعنوان الفيل كالفول والأذن الكبيرة. هيا بنا أصدقائي لنتعرف على ما حدث في هذه الحكاية. كان هناك فيل صغير طيب القلب يحب الجميع يدعى كالفول، وكان كالفول يعيش في الغابة مع أصدقائه الحيوانات. لكن الفيل كالفول كان حزينا لأن بعض الحيوانات يسخرون منه بسبب أذنيه الكبيرتين. وذات يوم كانت جميع الحيوانات نائمة بعمق، وكالفول أيضا غارق في النوم، لكنه استيقظ من نومه فجأة عندما سمع أصوات محركات سيارات تأتي من بعيد على أطراف الغابة. أخذ الفيل كالفول يصدر صوتا نهيما عاليا ليوقظ كل الحيوانات في الغابة. استيقظت الحيوانات بتكاسل وهم يقولون: ما هذا الإزعاج يا كالفول؟ نحن نريد أن ننام. قال كالفول بصوت مرتفع لتسمعه كل الحيوانات: هناك خطر، البشر قادمون إلى غابتنا الحبيبة. أعتقد أنهم صيادون أشرار جاءوا ليقتلوننا أو يسجنوننا في أقفاص. تسلق القرد بسرعة شجرة كبيرة وصعد إلى قمتها ليرى إذا ما كان يقوله الفيل كالفول صحيحا. وعندما هبط القرد من على الشجرة صاح قائلا: يا أصدقاء الحيوانات، إن ما يقوله الفيل كالفول صحيح. أنا رأيت سيارات كبيرة تسير على الطريق المؤدي للغابة وهم في طريقهم إلينا. شعرت الحيوانات بالخوف وأخذوا يتحدثون جميعا في وقت واحد، ولم يكونوا يعرفون كيف سيتصرفون. قالت الزرافة: دعونا نهرب ونترك لهم الغابة، لا أريد أن أكون مسجونة في قفص حديدي. وقال الدب: لا أريد أن يقتلني الصيادون ليسرقوا ثرائي، وسوف أختبئ في كهف عميق وأنام. وقال الثعلب: سأنام على ظهري وسأتظاهر بأني ميت، وسيهرب الصيادون من الرائحة الكريهة التي ستصدر من جسدي. لكن الأسد ملك الغابة أطلق زئيرا عاليا وأمر الحيوانات بأن تهدأ، وقال لهم: لن نهرب ولن نختبئ، ولن يقبض علينا الصيادون. تساءلت الحيوانات: ما العمل إذا يا ملك الغابة؟ قال الأسد: لقد عرفنا مسبقا بأنهم في طريقهم إلينا بفضل الفيل كالفول الصغير وأذنيه الكبيرتين، والصيادون لا يعرفون أننا نعرف بقدومهم. سنعد خطة وسوف نواجههم ونطردهم من غابتنا. صاحت الحيوانات مهللين ليحيوا الأسد ويحيوا غابتهم الحبيبة، وأخذوا يستمعون إلى خطة الأسد ويقدمون الاقتراحات. وعندما وصل الصيادون إلى الغابة وخرجوا من سياراتهم وبدأوا في تثبيت الخيام، هجمت الحيوانات الكبيرة الحجم وحطموا خيامهم، وداس الفيل كالفول بقدميه الضخمتين على صندوق أسلحة الصيادين ليحطمها. وصعدت القرود والحيوانات الصغيرة فوق الأشجار ورشقوا الصيادين بالحجارة وثمار جوز الهند. وعندما ظهر كل من الأسد والنمر والذئب شعر الصيادون بالخوف وفروا هاربين. صاحت الحيوانات فرحين بالنصر على الأشرار وطردهم من غابتهم. وشكرت الحيوانات الفيل كالفول على إنقاذه بحياتهم وتنبيههم للخطر، وقالوا له: نحن آسفون أيها الفيل الطيب، لأننا سخرنا منك في الماضي وسخرنا من أذنيك الكبيرتين، لم نكن ندرك كم أنت مميز. قال الفيل كالفول: الحمد لله على أن لدي أذنين كبيرتين قادرتين على سماع الأصوات البعيدة. إلى
إلى هنا أصدقائي نكون قد وصلنا إلى نهاية حكايتنا لهذا اليوم. نراكم في حكايات جديدة على قناتكم يحكى أن. أصدقائي، لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.